ولا في مسكة سلاح ولا لبس جيش ولا بيادة ولا كلام من ده خالص. انتوا وادي البنات اللي اتفرض عليهم التربية العسكرية حبايب قلب. بصوا يا جدعان، في حاجة انتوا مش فاهمينها كويس كده، بالراحة كده واحدة واحدة مع بعض، عشان انتوا فاهمين الدنيا غلط خالص. ولا في مسكة سلاح ولا لبس جيش ولا بيادة ولا كلام من ده خالص. انتوا فاهمين القصة غلط. انا مش فاهم ايه الطاقة اللي جاية لكم دي، وهنروح الجيش وهنحارب على الحدود والكلام ده، مفيش منه الكلام ده. بصوا يا جدعان، التربية العسكرية بالنسبة للجامعة ما هي الا 15 يوم تأديب. صحيان بدري، مفيش مكياج، مفيش ميك اب، مفيش الكلام ده كله. هتصحوا بدري، شويه الميه على الوش، هتتوضوا وهتصلوا، هتنزلوا على التمرينات. ده المفروض والمفهوم للتربيه العسكريه علشان تتخرج من الكليه. في حاجه تانية مستنياكم بعد الكليه، وهي الخدمه العامه. والخدمه العامه دي في المختصر المفيد، شفت حياه الموظفين؟ يعني مثلا الخدمه العامه ممكن تجيلك في محكمه، ممكن تجيلك في اي مكان فيه موظفين، تاخد فيها حركه حوالي كام شهر كده. دي في المقابل للولاد الجيش، غالبا برضه بيدوكم عليها فلوس، يعني مش بتبقى كده وخلاص. فالخدمه العامه بقى بتقضيها في اي مصلحه حكوميه بتساعد بيها الموظفين يعني عموما، ودي من شروط ان انت فيما بعد تشتغلي. زي شهاده الجيش كده بالنسبه للراجل، في شهاده اسمها شهاده الخدمه العامه بالنسبه للبنات. وده الفرق ما بينها وما بين التربيه العسكريه، عشان القصه معاكم مش مفهومه خالص. ده في ناس دخلت اتكلمت مع خطيبها واحنا هنحارب، وانت قاعد وانت وحيد وخدت اعفاء من الجيش والكلام ده، مفيش منه يا جدعان. تحاربوا ايه وحدود ايه؟ انتوا هتضيعونا كده. الحمد لله ان القرار رسي على كده. يعني القرار ده لو كان تم، انت ما كانش ينفع ان احنا نحارب، هتموتوا الناس من الضحك. مع احترامي كل البنات اخواتي طبعا، انا بهزر يعني، عشان ايه؟ انا عارف اللي هيحصل في الكومنتات كويس، انا بهزر بكل هدوء عشان نفهم الفرق ما بين الاتنين. الخدمه العامه دي بعد الكليه، ولازم تاخديها علشان في شهاده بتطلع لك من الخدمه العامه علشان تشتغلي، عشان تتوظفي لازم تكون مأديه الخدمه العامه، وهي بمثابه الجيش كده بالنسبه للولاد. انما التربيه العسكريه كانت في الكليات مفروضه للولاد بس، بحيث ان هم يأهلوهم للجيش. فنزل قرار ان التربيه العسكريه مفروضه على البنات والشباب. ده كل المفهوم. انما لا في لا سلاح ولا افرول ولا بياده ولا الكلام ده، مفيش منه كلام. مبسوطين ليه كده يا جدعان؟ ده انتوا هتشوفوا ايام جميله جدا على فكره، الله يكون في عونكم. فالموضوع مش بسيط خالص، والحقوا خدوها بدري، علشان في سنه رابعه مفيش شهاده تخرج هتخرج غير بالخدمه العسكريه. ما تنسيش بقى تعملي لي فولو، وابعتي الفيديو ده لزميلتك اللي هتبقى معاكي في التربيه العسكريه وفي الخدمه العامه. يلا اشوفكم فيديو جديد، سلام.